السلام عليكم ورحمة الله. أنا الآن في مكتبة خاصة بالأطفال، وخطر على بالي أني أعمل جولة سريعة لأرى الكتب والقصص والروايات التي تتحدث عن أمور لها علاقة بعالم الغيب، وهو العالم الذي أكثر من مرة في هذه القناة تحدثنا عنه، والذي أزعم أنه يتعلق مباشرة بعالم السحر والجن والشياطين، حتى لو قدم في صورة أخرى. أحيانا يتحدثون عن السحر بشكل مباشر، ماجيك، ويقولون ساحرات witches أو شيء آخر، لكن في أماكن أخرى، في تفاصيل أخرى سنتحدث عن بعض الأمثلة عنها، تكون هناك صيغ أخرى إما رمزية أو غير مباشرة، وهذا الذي سأتحدث عنه الآن بشكل مباشر وسريع. وقد تفاجئون أن هذه القصص اللي جمعتها الآن في جولة لم تأخذ مني أكثر من 3 أو 4 دقائق فقط لاقتناص ما وجدته مناسبا. وطبعا هناك أكثر بكثير من هذه النماذج التي سأحدثكم عنها، لأن الحديث عن هذه الأمور هو ظاهرة في كل العالم، ونحن للأسف أيضا نترجم كل هذا وننقله إلى أطفالنا. مثلا هذا كتاب للأطفال، أطفال الصغار يعني، كله قصص وفي معاه CD. لفت نظري من الغلاف أنه في عليه ساحرة. أول ما فتحت هنا في عنا قصة عن كائن يشبه الغول، وفي أغنية عنه The Gruffalo. لو رجعتم إلى كل أساطير الشعوب ستجدون نفس هذه النماذج، كائن بهذا الشكل يشبه حيوان كالدب أو الغوريلا مثلا، لكن له أنياب وله قرون وله مخالب وإلى آخره. وطبعا هو شرير ويظهر فقط في الغابة وفي الأماكن المعزولة بعيدة عن البشر، وأحيانا يخطف الأطفال ويأكل المسافرين أحيانا إلى آخره. إذا رجعتم إلى قصص حتى العرب في عصر الجاهلية تجدون نفس القصص، الغيلان والوحوش التي تظهر فقط في الفلاة وفي الصحراء وتظهر للمسافرين وللقوافل. هنا دائما وأنا طرحت هذا السؤال أكثر من مرة ونعيد ونكرر، هل هذه صدف أن تتكرر نفس هذه القصص ونفس هذه الكائنات في كل العصور وفي كل الأماكن، أم هي فعلا كائنات موجودة وتظهر للناس إما لهدف عندما يكون هناك تلبس أو سحر، أو لإخافة الناس كما كان يفعل الجاهلية عندما يستعيذون رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن، عندما ينزلون بأحد الوديان فيقولون نعوذ بسيد هذا الوادي. حتى في عصر قريب في بعض الدول العربية كانوا يقولون لا تآذون ولن آذيكم إذا مروا في مكان خالي مثلا في صحراء أو حتى في مزارع وبساتين لكن بعيدة نسبيا عن الأماكن المأهولة، والتي دائما يسكن فيها الجن، لأن الجن دائما يتعمدون السكن في الأماكن التي يكون خارج عن نطاق البشر. فوجود هذا الغيلان مؤكد، بعض البشر يرونه حتى اليوم في الأماكن المعزولة، ليس من باب الوهم والخيال، وإنما هي فعلا جن وشياطين يتشكلون. هنا قصة أخرى أيضا أو أغنية أخرى لساحرة، أيضا دائما يتم هذا التطبيع مع هذا العالم، ساحرة تطير على مكنسة وتتلو بعض التعويذات حتى تحول الكائنات إلى كائنات أخرى، وهذا التنين الذي يحملها. أينما ذهبتم في كل القصص في كل أفلام الكرتون نفس الشيء، ومع تطبيع أحيانا تظهر في صورة شرير وأحيانا في صورة أخرى. الصورة الأخرى للساحر اللطيف المحبوب، الساحر الجيد، والذي يأتي أيضا في سياق التمييز بين سحر أبيض وسحر أسود. النموذج المشهور هو كلكم تعرفونه، هاري بوتر. جي.كي. رولينج مؤلفة هذه السلسلة صارت من أغنى النساء في بريطانيا، كانت امرأة عاملة عادية، بدأت بتأليف أول رواية لها في مقهى وطفلها جنبها يعني في العربة، ما عندها حتى لا دخل ولا شيء، كانت تجرب حظها في تأليف هذه الروايات. ألفت أول رواية، ثاني رواية، ما أدري بالضبط كيف كانت الشهرة، لكن نجحت هذه الرواية وأصبحت من رموز الثقافة البريطانية الآن. لو ذهبتم إلى مطار هيثرو في لندن، إلى جانب المحلات التي تبيع السوفينير اللي هي التذكارات التي تمثل الثقافة البريطانية لمن يسافر من بريطانيا ويريد أن يحمل تذكارات عن هذا البلد، في محل صغير في المطار عن هاري بوتر فقط، لأنه يمثل الثقافة البريطانية. لأن هذا فقط مثال، رواية واحدة من عشرات، ما أدري كم عدد سلسلة هاري بوتر صارت. شوفوا هذه الرواية عدد صفحاتها الآن يصل إلى أحد أجزاء الروايات يعني التي نقول عنها 450 صفحة، طباعة فاخرة جدا، ورق مصقول، ألوان، شيء مغري فعلا. طبعا يعني لأنه ثقيل فصعب أن يحملكم إياه. هذا كائن يخرج من القبر في إحدى المقابر، هذا الشكل الذي يمثل الجن عادة، شيطان على هيئة وحش. الخلاصة يعني كهاري بوتر لا أحد لا يعرف ما هو هاري بوتر، هو عبارة عن طفل أو مراهق يتعلم السحر في إحدى مدارس السحر، ولكن هو يمثل السحر الأبيض، باعتباره يجب أن نميز بين سحرين، سحر لطيف جميل يمثله هذا الشخص الجميل، وسحر أسود هو لأجل الشر. ونحن نعرف في الإسلام الذي هو دين كل الأنبياء ليس هناك إلا سحر واحد، وهو التعامل مع الشياطين.
أي تعامل آخر مع الشياطين خارج نطاق السحر يكون إما عن طريق العبادات الشيطانية التي تحدثنا عنها أكثر مرة، حركة العصر الجديد، التأمل، اليوغا إلى آخره، هو تعامل خارج نطاق السحر المعروف عن طريق يعني التعاويذ التي نعرفها، لكن يؤدي لنفس النتيجة، هو تعامل مع نفس العالم، وهو أيضا محرم. قصة أخرى أيضا موجهة للمراهقين، Score to Death. لاحظوا هنا الغلاف نفسه عليه تعاويذ. أنا أيضا كما قلت لكم كنت أتصفح تصفح سريع فقط، فلفت نظري مثلا هنا الساحرة عندما تقوم بإحياء أحد الموتى من قبره. شوفوا هنا مثلا، هنا تقول ما هذا؟ هذه What's this? A protective circle. هم دائما عندهم في عالم السحر لما ترسم دائرة في نطاق معين في شروط معينة وتضع عليها تعاويذ معينة هي تحميك من الشياطين. بعضهم يرسمها على يده مثلا، بعضها يضعها في تميمة ويضعها أيضا في جيبه كي تحميه. وطبعا هذه ليست خرافات كما يشيع لدى الكثيرون، لا هي حقائق، والذي يحملها فعلا قد يحمونه الشياطين، لكن المقابل هو الشرك، هو أشرك مع الله هذه الشياطين، فهذه ليست خرافات. هنا هذه الساحرة عن طريق تلاوة بعض التعاويذ، لاحظوا هنا بلغة أخرى مكتوبة التعاويذ، تقوم بإحياء هذا التابوت فيقوم منه هذا الميت، يعني تعطي أو صاحب القصة أعطى السحرة القدرة على إحياء الموتى. قصص أخرى كثيرة أنا لن أدخل في التفاصيل، هذه كلها أحضرتها من سلاسل، يعني الآن المكتبة التي ورائي فيها عدد لا يحصى من هذه الروايات والكتب، هذا جزء من سلسلة Circle of Magic، كلها طبعا كما يبدو أنها من الأكثر مبيعا. تايتنز هي العمالقة التي ذكرت في الأساطير اليونانية وغيرها من الأساطير الأوروبية، هي كائنات أيضا تمثل تماما نوع من أنواع الشياطين، واللي هم اعتبروها هي أنصاف آلهة لها قدرات خارقة وتدخل في صراع بينها وبين البشر، والآلهة تريد أن تحد من قدراتها. أساطير ممكن ترجعوا لها في الأسطورة أو الميثولوجيا اليونانية. فامبايرز نفس الشيء، كل ما يتعلق بالزومبي ومصاصي الدماء والكائنات التي تكون ميتة وتعود إليها الحياة، والغيلان والوحوش والعنقاء والتنانين، كل من يدخل في هذا المجال إما يرى هذه الكائنات عيانا أو يسمع عنها قصص. أحد الإخوة الذين كانوا داخلين في هذا المجال، لا أقول السحر والشياطين، كان داخل في مجال العلاج بالطاقة. كل ما أتحدث عنه في الحلقات يعني بعد ما تواصل معي قال كل رأيته لما أتأمل وأغمض عيني وأبدأ بممارسة الطقوس التي يعطيه التعاليم فيها المدرب ويكون في حالة يقظة ليس في منام، يرى التنانين كما هي، يرى العنقاء وهي تطير، وهو أيضا أحيانا يشعر بأنه قد خرجت من ظهره الأجنحة وبدأ يطير لما يكون في حالة بين النوم واليقظة، لكنه واعي طبعا ويتذكر وما زال يتذكر. لما يشعر هذا الإنسان بكل هذه التغيرات، ثم يظهر له كائن على هيئة إما شخص يلبس الملابس البيضاء وعلى هيئة رجل حكيم وله لحية بيضاء وله هالة نورانية من حوله، ويحدثه بأنه هو حكيم من حكماء الزمان وأنه هو روح من أرواح الماسترز الذين كانوا من البشر ثم ماتوا ثم انتقلوا إلى عالم آخر والآن عادوا ليعيدوا إلينا الحكمة. هل هذه كلها مصادفة عندما تكون أشكال هؤلاء هي نفس الأشكال التي ترونها في هذه القصص في رواية هاري بوتر مثلا؟ نفس هذه الشخصية المشهورة في هاري بوتر وفي سيد الخواتم، السلسلة المعروفة كانت روايات ثم تحولت إلى أفلام. هذه الشخصية المشهورة رجل كبير وأبيض ولحية بيضاء وحكيم ويرتدي على رأسه هذه القبعة المخروطية، هذه الشخصية نفسها التي يراها أكثر من شخص مما كانوا يمارسون التأمل. هم أيضا يرون نفس الشخصيات التي ترونها هنا. أحدهم قال لي أيضا كل ما كنت أراه في الأنمي كان يظهر لي. هو طبعا لما يروح يسأل الأستاذ تبعه اللي يدرسه يقول له أنا أرى كذا وكذا، فماذا يقول لهم؟ فورا الجواب المعروف، هذه الشياطين، ما يقول شياطين طبعا، هذه المصطلحات غير موجودة أصلا في هذا العالم، كلمة الجن شياطين نادرا ما تسمع، يقولون إما أرواح أو ماسترز أو كينونات إلى آخره، مصطلحات كثيرة، لكن شياطين حتى ملائكة أحيانا أو آلهة جادز تايتنز أي شيء، كلمة شياطين وجن هذه محذوفة تماما من القاموس. فأحدهم قال لي لما سأل الماستر الأستاذ اللي عنده المدرب أني بدأت أرى ذلك، وحتى قد يسأل بعض التلاميذ اللي معاه الزملاء، فورا الجواب معروف وهو أصلا مكتوب في كتبهم، هذه عبارة عن خيالات تظهر من داخلك ويجب أن تتخلص منها، هي عبارة عن أوهامك، ذكرياتك السيئة، كلها تجسدت على هيئة وحوش في خيالك ووعيك، وأنت الآن دخلت في حالة من الوعي المفارق أعلى من الوعي الطبيعي الذي تعيش فيه، بدأت ترى وساوسك، هواجسك، ذكرياتك السيئة، الآن يجب أن تتخلص منها، اقتل كل هذا لتظهر لك الكينونات الأخرى اللي هي إيش؟ الكائنات التي على شكل رجل أبيض كما قلنا وأشكال أخرى عجيبة غريبة. هذا كله من البداية إلى النهاية شياطين وليس وهما، لأنه أنا لو قلت لك الآن توهم وتخيل هذا، هل سيحضر هذا في ذهنك؟ في عيادة الطب النفسي هل في أحد يظهر له شيء من هذا؟
تظهر لهم كينونات وتتحدث معهم، تحدثهم عن أشياء سابقة. يعني هنا الخيال لا يصطنع هذا من نفسه إلا في المنام، في الأحلام فقط. لكن هو في حالة من الوعي واليقظة يظهر له أشخاص يكلمونه بلغة عربية فصيحة أو باللغة التي هو يتحدث فيها، يعطيه معلومات، يعطيه تعليمات، يعطيه أوامر، ينصحه بأشياء إلى آخره. الهدف دائما لا تستهينوا بهذه الثقافة التي تقدم للأطفال، سواء بمسلسلات الأنمي، بأفلام هوليوود، بالروايات التي يعني هذه مثلا، هذه ليست رواية أطفال، هذه للكبار. وأنا في المكتبة التي أنا فيها لو أردت أن أحصي الآن سأملأ هذه الطاولة بما لا يحصى من الكتب التي تتخصص بهذا النوع من الأدب. وللأسف هو يقدم عادة لنقل المراهقين وما فوق على أنها تقوي اللغة، توسع الخيال، تنمي ملكة الإبداع وإلى آخره. أنا أقول نعم إلى حد ما هذا صحيح، وأقول أيضا هذه ليست ظاهرة غربية فقط، عندنا كليلة ودمنة، وعندنا في تاريخنا وفي التاريخ الصيني والياباني، هذا كله موجود. والقصص والأدب في كل الشعوب مرتبط بهذا النوع من الخرافات، ومن أيضا ما ليس من الخرافات، وإنما من توسيع الخيال في محاولة تخيل هذه العوالم. وأنا لا أقول أن كل من يؤلف هذه الكتب وأيضا واقع في ممارسات كهذه. يعني رولينج لا أزعم أنها ساحرة مثلا، لكن هي تستحضر هذا الموجود أصلا في الأدب منذ آلاف السنين، والذي قام على هذا الأدب وعلى هذا النوع من الدخول إلى هذه العوالم المحرمة واللي قائمة أصلا على الشر، لأنها ليست عالم الشياطين، ليست فقط عالم من الجن، وإنما عالم الكفرة من الجن، عالم الشياطين تحديدا، والذي يكون التواصل معه غالبا بالسحر، وإن لم يكن بالسحر كما قلت إنما لكن بطرق أخرى محرمة. فالمطلوب أن نحذر أطفالنا، أن نحاول قدر المستطاع ما نفتح عليهم هذه الأبواب، وإن كان ولا بد، باعتبار إحنا لا نسيطر عليهم، التلفزيون موجود وهذه القصص موجودة في مكتبات المدرسة، نعطيهم قدر معين من الوعي بأن هذه الأمور كلها إما محرمة أو أنها تفسد عليك إبداعك وخيالك. وممكن أن نجد في عالم الخيال ما هو أكثر أمانا وسلاما دون أن نخوض في أمور لها علاقة بالعقيدة، لأنه التطبيع مع هذه الأمور يؤدي في النهاية إلى التطبيع مع عالم الجن نفسه ومع عالم الشياطين ومع الكفر، باعتبار أنه السحر هو كفر وليس أي شيء آخر، ليس شيء غامض فنتشوق لاكتشافه، هو عالم من الاستعانة بالشياطين وتقديم القرابين لهم وإلى حد ما عبادتهم، فلذلك هو بشكل أساسي فيه شيء من الشرك. أتمنى أن ننتبه لهذه الأمور دائما، وأن نكون واعيين، وأن لا نتساهل في هذه الأمور حتى لو كانت مجرد قصص، وكنا نحن ككبار واعين إلا أنها عبارة عن خيال قد تدخل في قلوبنا ونتعلق بها دون أن نشعر، وتؤدي لما هو أسوأ. شكرا لاستماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله.